شو نمط الصورة؟ لاعب كرة قدم. طيب هل اللاعب يلي بالصورة هو لاعب معتزل؟ لا. ولاعب ما معتزل. طيب هل اللاعب يلي بالصورة لعب بكأس العالم قطر 2022؟ ايه. حلو، هو من الجيل الحالي. طيب هل اللاعب يلي بالصورة فاز بدوري الأبطال؟ ايه. حلو، معناتها غالبا هو يا من جيل ريال مدريد أو ممكن يكون بالدوري الإنجليزي، تشيلسي، مانشستر سيتي. طيب هل اللاعب يلي بالصورة بيلعب حاليا بالدوري الإنجليزي؟ لا. غالبا هو من جيل ريال مدريد. انا راح اعطيك شو الشغلات اللي انا عم فكر فيها. فينيسيوس، رودريجو، مع انه هدول الاثنين هيك بيجوا package، ممكن يكون فالفيردي، ممكن يكون كورتوا. هل هو واحد منهم؟ لا، ما منه. طيب انا بس بدي اتاكد، هل اللاعب يلي بالصورة بيلعب لريال مدريد؟ لا. معقولة ما بيكون من جيل ريال مدريد نهائيا؟ مين في عندنا؟ بجوز يكون الفاريز، لعب مانشستر سيتي، اخذ دوري الابطال، لعب كاس العالم. طيب هل اللاعب يلي بالصورة هو الفاريز؟ لا، ليفاندوفسكي. تبع بايرن. انا بعدت برا برا برشلونة نهائيا.